السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا في هذا الفيديو القصير، جولة خفيفة نعرفكم بهذا الشارع ديال الخرجة ديال الناظور. أنا كنتواجد عند عريض في الدخلة ديال الشارع ديال طوماطيش اتجاه الشارع ديال تاويكا. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. هذا هو الناظور الجديد. مع المدة غادي يكون الناظور زوين بزاف. أما كاين 80 و100 داخل الناظور، غير شوية عليا. ما كاينش الحامينه يما، كاين عاد انا غادي على الدراجة ديالي بحال واحد القصة ديال واحد السيد قال لك انا فاش كنكون غادي السوق وعنده حمار، قال لك ما كنقولش السلام عليكم، دائما كنقول وعليكم السلام. فهمتوا كيفاش الاخوان ولا؟ دائما وعليكم السلام. هذا شوف حرك stop، وانا غادي نحرق stop بحالو. لان لما حركت stop دابا في الدقيقة ما غاديش نمشي الاتجاه ديال اليسار. وشفتوا القصة ديالي كيفاش الاخوان؟ كلشي ما كاين غير double، ما كاينش double هنايا، ممنوع، ما قادرش، ماشي ممنوع. ما كاين غير وعليكم السلام، عمرني نقول السلام عليكم. هذا هي القصة ديال خي اللي قال لهم انا ديما رايح من السوق ولا غادي للسوق ديما وعليكم السلام، ما عمرني نقول السلام عليكم. انت هذا هو اللي حرك stop قبيلة، دابا راه باغي يحرك stop، حتى انا غادي معاه. سير سير على بركة، سير. سير على بركة الله. رول شد اليمين ديالي، وكنقول لكم اللي تبع معنا هذا الفيديو حتى لهنا شكرا لكم بزاف، تبارك الله عليكم، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. وصلت النقطة اللي غادي نمشي ليها، وشكرا لكم.